السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. مبروك وباشركم ومرحبا بكم في قناتي. اللي ديجا مشارك معايا مرحبا بيه عاوتاني، واللي ما عمره ما شارك نتمنى يشارك معنا في القناة ومرحبا بكم. كيف ما كتشوفوا اليوم غادي نقدم لكم هاد البسطيله تراديسيونيل زعما اصيله وبطريقتي الخاصه اللي كنصايبها ديما بها. كيف ما كتشوفوا عندنا هنايا العطريه، عندنا الخرقوم، سكنجبير، البزار، القرفه، المروزيه ديال الدجاج، شويه زعفران داما، الزيت. كيف ما كتشوفوا عندي كاس مخلط فيه زيت البلدي وزيت رومي، وعندي القرفه 4 العويدات القرفه، وعندي السمن، السكر، تومه، قزبر ومعدنوس مقطعين، الملحه. وعلى بركه الله غادي نبداو بالتحضير. كيف ما كتشوفوا هنايا عندي تقريبا شي 6 الفصوص ديال الثومه اللي سبق ليا قطعت رقاق. وبالنسبه للدجاج كنكون مزوله له الجلده ديالو مغسول مزيان بالملحه والحامض وسكنجبير. وكيف ما كتشوفوا غادي نضيفوا من العطريه تقريبا 2 معالق صغار من كل حاجه. من غير البزار كندير غير معلقه صغيره مع عمراش. كيف ما كتشوفوا الخرقوم نديروا منه 2 معالق ما عامرينش بزاف، وكذلك غادي نضيفوا سكينجبير. حاولت نعبر بالمعلقه مي نورمالمون كندير نيشان بلا ما نعبر، وكتجي الحمد لله زوينه. يعني ملي كانت عندي 18 عام وانا كنصيبها بهاد المقادير هادو، ما علمنيش شي حد زعما، تعلمت ليها راسي. ونتمنى تكون تنال الاعجاب ديالكم. صايبتها ماشي غير ليا، صايبتها حتى شي ناس كنعرفهم وصراحه الله عجباتهم بزاف. وكتبقى النسمه ديالها يعني كتبقى مفكر ديك النسمه ديالها يعني ميزه. وكيف ما كتشوفوا ضفت شويه من البزار. هنا غنضيفوا 2 معالق صغار ديال القرفه. كيف ما كتعرفوا البسطيله كتكون محلوه ما مالحه، كيخاص الملوحه والحلاوه يكونوا تقريبا في نفس القياس. كتكون غير شويه الحلاوه غالبه، مي ما خصهاش تكون حلوه بزاف سينو كتقهم وما كتقدرش تاكلها. المهم كيف ما كتشوفوا هنايا عندنا المروزيه ديال الدجاج اللي غادي نقدر نضيف منها معلقه صغيره، مي كيف ما كتشوفوا القرعه مبغاش تخرج لي العطريه، غادي ندير نيشان من القرعه ديالها. مروزيه ديال الدجاج كانت صيبتها لي الوالده ديالي، فيها بسيبيسه وفيها قعقله، طحناتهم مزيان وكنستعملهم كمروزيه ديال الدجاج. وهنا غادي نضيف 2 ضمات ديال الزعفران. ما كانش متوفر عندي الزعفران الحر، الا كان متوفر عندكم حاولوا تضيفوه كيعطي نكهه مميزه. ميتا ضمات الزعفران الحمد لله قاضيه غرض وحتى اقتصاديه بالنسبه اللي ما عندوش امكانيات باش يشري الزعفران. مهم هنا غادي نضيف الملحه، كنضيف معلقه ونص. هاد المقاييس تقريبا عندي تما 3 كيلو ديال الدجاج. والملحه كنحاول ما نضيفهاش بزاف في الاول سينو غادي تملح لينا الدجاج ديالنا، حتى تذوقوا من بعد. ولا لقيتو ناقص بزاف حاولوا تضيفوا شويه. المهم كنضيف حتى السكر من الاول باش هذاك باش الطعم ديالو يدخل في اللحم، ما يجيش غير من الفوق، يعني خصو يكون طايب في اللحم السكر. وغادي نضيف السمن معلقه صغيره، الله يخلي ليا الميمه هي اللي مصايبه ليا السمن هذا. وغادي نضيف تقريبا 4 المعالق كبار ما بين قزبر ومعدنوس مقطعين. كيف ما قلت لكم الزيت كنخلط ما بين زيت نباتي وزيت بلدي باش ما يجيش غالب زيت البلدي بالمذاق ديالو. حيت هاد لي دام هادو اللي كتشوفوا غنستعملو دابا غادي نحاولوا نستعملوهم حتى من بعد باش غادي نجمعوا الورقات بسطيله، هي اللي كتعطي النسمه للورقه باش ما تجيش الورقه ناشفه وما فيها حتى شي مذاق. المهم هنا غادي نضيف حتى واحد المكون اللي كنضيفو انا، يعني انا قلت لكم هذه طريقتي. بالنسبه اللي كيصيبها بطريقه اخرى كل واحد كتختلف الطريقه ديالو. هنا كيف ما كتشوفوا عندي الماء الزهر اللي غنضيف منه تقريبا 4 المعالق صغار في المقادير ديالي باش يجي من الاول عاطي داك المذاق ديال البسطيله.
كيف ما كتشوفوا هنا كنخلطوا جميع العناصر، كنخليو الدجاج يترقد تقريبا شي ساعه حتى ل2 سوايع قبل ما نطيبوه. هنا عندي تقريبا شي كيلو ونص ديال البصله اللي قطعت كيف ما كتشوفوا تقطع عادي، وكنضيفو في الاناء اللي غادي يطيب فيه الدجاج. كنضيفها هي الاولى وكنستف فوق منها الدجاج كامل، وغادي نضيف فوق منه ديك العطريه اللي كان مرقد فيها. ما كنزيد لا ما لا والو، حيت ديجا داك الدجاج كيطلق الماء ديالو، والبصله كتعرفوا كتطلق الماء ديالها، يعني ما يحتاجش تضيفوا الماء سينو غادي يخسر لكم داك الدجاج، غادي يطيب فوق القياس وما تبقاوش تلقاه يعني غادي تفك في الطياب. المهم من بعد ما غادي نضيفوا الدجاج والعطريه ديالنا غادي نغطيو عليهم ونخليهم يطيبوا على خاطرهم. راكم كتعرفوا الطياب ديال الدجاج، يعني حتى يبان لكم طاب مزيان عاد كنزولو وكنخليو ديك الدغميره ديال البصله تشحر مزيان حتى كتنشف منها داك الماء ديالها. ومن بعد كنضيفوا ليها تقريبا 10 حتى 12 بيضه ديال كنضيفوا تقريبا شي 12 بيضه ديال بيضه روميه، بيضه الدجاج كنطربهم وكنضيفهم ديك القوام ديالنا، ديك اش كيقولوا لها، المهم كنضيفهم داك القوام ديالنا كيف ما كتشوفوا هنايا. غنغطيو عليه ونخليوه يطيب، ما كياخذش الوقت بزاف حيت الدجاج دغيا كيطيب، مي حاولوا تخليوه يطيب على خاطره باش ما يجيش قاصح وتدخل فيه ديك العطريه مزيان. هنا كيف ما كيبان لكم الدجاج ديالنا طاب، غادي نزولو نديروه في شي شبكه يتسقطر مزيان، وغنخليو ديك القامه اللي قلت لكم تنشف مزيان من داك الماء ديالها باش ما تبقاش مرويه بزاف، باش في الاخر نضيفوا ليها داك البيض ديالنا اللي كيتراوح ما بين 12 بيضه ل 15 بيضه، سا ديبون على الحجم ديال البيض اللي عندكم. وفي نفس الوقت غادي ندوزو لتحضير اللوز. كيف ما كتشوفوا هنا عندي كيلو ديال اللوز اللي سبق ليا وطيبت الماء وخويته من فوق منه، ما كنسلقوش سينو كيدخل اللوز الماء ما كيجيش مقرمل مزيان. هنا خليته ينشف ونقيته وكنقليه في الزيت كيف ما كتشوفوا. هنا ضفت هذاك البيض اللي قلت لكم لديك المقادير ديالي وكنخليه ينشف مزيان، ما خاصش يبقى فيه الماء بالكل، ولكن توا غادي نديرو في الصفاي باش ينزل منه كاع داك الماء اللي زايد باش ما يخسرش لينا البسطيله ديالنا. انا كيف ما كتشوفوا غادي نحيدو البيض غنديروه يتسقطر، من بعد ما كيتسقطر كنزل منه واحد الليدان هو الدجاج، كنرجعوه لديك المقله وكنضيفوا لهم الزبده تقريبا 250 غرام هي باش غنجمعوا البسطيله ديالنا. هنا نخليو داك التغميره ديالنا كتسقطر مزيان، واللوز كنقليوه في نفس الوقت كيف ما كتشوفوا. وهنا من بعد ما تسقطر الدجاج ديالنا غادي نزولوا ليه العظومه ونخليو غير اللحم كيف ما كتعرفوا بسطيله، وتحضيو مع العظومه رقاق باش ما يبقاوش لينا في اللحم ويشكلوا ازعاج للناس. المهم كيف ما كتشوفوا هنايا غادي نحضروا اللوز، كنضيفوا ليه سكر كلاصي، كيبقى السكر حسب الذوق. مي بالنسبه للكيلو ديال اللوز كنحاولوا نضيفوا ليه تقريبا 6-7 المعالق ديال السكر كلاصي، مي كتبقاو تذوقوا على حسب الذوق تاني، ما كيخصوش يكون حلو بزاف حيتاش ما تنساوش راه غادي يكون حتى الدجاج غنضيفوا ثاني شويه السكر فاش نبداو نعمروا في البسطيله ديالنا. هنا ضفت نص معلقه ديال القرفه وغنضيف 4 المعالق ديال المزهر، وهذيك ليدام اللي وجدنا باش نجمعوا البسطيله غادي نضيفوا منهم حتى في اللوز ديالنا باش ما يجيش ناشف ويجي معلك، يعني كيعطي واحد المذاق زوين وكتجي فيه حتى مذاق بسطيله
يعني ما كيجيش خارج من داك المذاقات اللي حضرنا. كيف ما كتشوفوا هنايا وريتكم كيجي معلق وما كيجيش ناشف بتاتا، كيجي مذاقو زوين بزاف. هنا غندوزو للتحضير ديال البسطيله ديالنا. غادي نوجدو داك الاناء اللي غادي نديرو فيه البسطيله. عندي هنا فيلو بيستري او بات فيلو، واللي عنده ورقه البسطيله كتبقى ديما احسن، واللي كتصايبها في الدار تبارك الله كاع المغربيات راحات كاع كيصايبوا ورقه البسطيله حتى في الدار. كتكون سهله ما صعيباش، مي بالنسبه للوقت كنفضل نستعمل فيلو بيستري، واخا كتكون صعيبه شويه في الجمع ديالها، خصك ديما دهنيها بالزبده باش ما تقسمش ليك. المهم هنا كيف ما كتشوفوا دهنا الطاوه بديك الزبده المنسمه ديالنا، وغنزيدو حتى شويه الزيت باش الورقه ديالنا ما تلصقش الطاوه. هنا غادي ندوزو الورقه، حنا كنفرشوا فيها وكندهنوا فيها في نفس الوقت، يعني ما خصهاش تنشف باش فاش نبغيو نجمعوها ما تقسمش. يعني ضروري ما نضيفوها في الاناء وندهنوها من جميع الجوانب باش ما تقسمش لينا وتجينا سهله في الجميع في الاخر. المهم كيف ما كتشوفوا هاد الاناء فيه تقريبا 45 سنتيم، وهز لي تقريبا جوج باكيات ديال فيلو بيستري او بات فيلو. و كيف ما كتشوفوا خاصنا نفرشوا الورقه مزيان باش تجمع لينا ديك الدغميره وديك الدجاج واللوز ديالنا، يعني ما خصهاش تحل. وفاش نيت نقطعوها تكون ورقه يعني مغلفه البسطيله ديالنا، ما تكونش غير ورقه رقيقه، يعني خص ضروري تكون الورقه متوازنه مع التعميره ديالها.
غادي نضيفو اللوز هو الاول باش الورقه ديالنا ما تفزكش وما ما تقسمش ولا تحل. غنضيفو هو الاول، وما بين كل طبقه كنضيف حتى سكر كلاصي، رشه ديال السكر كلاصي، وكنضيف حتى رشه ديال القرفه، وكنضيف دوك ليدام اللي سبق لينا وحضرنا راكم شفتوا معايا. بقاو معايا حتى الاخر ديال الفيديو، غنوريكم حتى طريقه التزيين ديالها. واخا التزيين كيبقى شخصي، يعني كل واحد كيبغي يزين كيف ما بغى، مي غنعطيكم غير فكره يعني تقدروا تستعملوها سهله. كاين اللي كيبغي يضيف ليه البيض السمان ولا اللي كيبغي يعني. هنا كيف ما كتشوفوا غادي نضيفوا حتى الماء الزهر، غير الشيشه باش ما تفزكش الورقه ديالنا، مي داك الشيشه خصها تمشي نيشان على اللوز. هنا كيف ما كتشوفوا غادي نضيفوا داك الدجاج ديالنا، نحاولوا نوزعوه لجميع الجوانب. وكيف ديما رشيشه ديال السكر كلاصي والقرفه باش تبقى المذاق ديالنا ما بين حلاوه وملوحه، وحتى المذاق ديال البسطيله يبقى حاضر. كيف ما كتشوفوا هنا غادي نضيفوا ديك الدغميره اللي درنا بالبيض، كتكون نشفات كيف ما كتشوفوا من الماء ديالها، وحتى هي نزيدوا فوق منها سكر كلاصي وشويه القرفه. نبداو نجمعوا في البسطيله. سهله في الجمع ديالها كيف ما كتشوفوا، حيتاش كتكونوا ديجا دهنتوا الورقه مزيان بالزبده، غير كتجمعوا الجناب وكتبقاو نتوما كتجمعوا كدهنوا في الورقه في نفس الوقت. ومن بعد غادي نبداو نغلفوا فيها من الفوق يعني باش نغطيوها مزيان وتجينا مغلفه، يعني ما فيها لا تنيات لا والو، تجي ملسه مزيان من الفوق. هنا من بعد ما كنجمعوها كي كتشوفوا كتجي ملسه ما فيها لا تنيه لا والو، باش تبقى في التقديم ديالها نقيه وتبقى مزيانه كيف ما كتشوفوا، ما خاص يبقى حتى شي تنيه ولا شي حاجه. حاولوا تدهنوا مزيان بالزبده باش تجي محمره وذهبيه من الفوق.
قبل ما كنطيب بسطيله، المهم هذه كنديرها انا، يقدروا الناس يديروها ولا ما يديروهاش. المهم كتحاولوا تقبوا ديك البسطيله ديالكم بالابره باش الورقه ما تهش من الفوق، يعني تبقى الورقه لاصقه على البسطيله وما تقشرش. هنا غادي ندوزو للتحضير ديال البريوات اللي غنزينوا بهم البسطيله ديالنا. كيف ما كتشوفوا هنا بقى عندي اللوز اللي سبقته طحنت باش نعمر البسطيله. غير هاد اللوز هذا كنطحنوه مزيان حتى كيولي كيف ما كتشوفوا رقيق. كنضيفوا ليه شويه د العسل وشويه د القرفه وشويه د المزهر، واللي عندها المسكه الحره حتى هي تقدر تضيفها كتجي زوينه. وكيجي خاصو يجي هكا معلك، وغادي نعمروا به ان شاء الله البريوات ديالنا. بالنسبه للورقه، هذه هي الورقه اللي كنستعمل، كتجيني عمليه وسهله في الخدمه ديالها، احسن من الفيلو بيستري او بات فيلو. المهم كيف ما كتشوفوا هذه هي طريقه التحضير ديال البريوات الصغيورين اللي غنزينوا بهم بسطيله. كنحضر حتى واحد الخليط ديال الدقيق والماء، هو باش كنسد به البريوات ديالي. وطريقه تحضير البريوات كتبقى تاني مختلفه بالنسبه للناس. كاين اللي كيطوي البريوه من الجنب، كاين اللي كيدير ورقه على ورقه. المهم كتبقى طريقه تحضير شخصيه، واللي موالفه دير طريقه ديرها. بعد التحضير ديال البريوات طيبنا البسطيله ديالنا وطيبنا حتى البريوات، ومن بعد ما كنخرجها من الفران كما كتشوفوا غندهنوا الجوانب ديالها بالعسل، او اللي عندها الجلوكوز تقدر تزيد الجلوكوز مع العسل كيخلي اللوز او اي تزيين يشد من الجناب مزيان. المهم ندهنوا الجناب كاملين بالعسل، وغادي نحمروا شويه د اللوز فيلي في الفران باش يجي ذهبي من الجناب. هنا كنضيفوا واحد الطبسيل صغير او اناء باش غادي نزينوا من الجناب هكا بسكر كلاصي، كنديروه من الفوق كيعطي منظر زوين. المهم التزيين كيبقى شخصي، تقدروا تزينوا كيف ما بغيتوا او بطريقه تقليديه، سكر كلاصي والقرفه حتى هي كتجي زوينه. المهم هنا من بعد ما زينا بسكر كلاصي غادي نضيفوا اللوزي فيلا اللي قلت لكم سبق وحمرنا في الفران، وغادي نستمروا في التزيين كما كتشوفوا. بقاو معايا حتى تشوفوا الفيديو كامل ان شاء الله. هنايا درت شويه كاوكاو مطحون الوسط، وغادي نزيد شويه د البيكربونات. هنا غادي نزيد شويه د الفانيلا، وغادي نزيد شويه د البيكربونات. هنا درت شويه كاوكاو مطحون الوسط، وغادي نزيد شويه
وغادي نضيف دوك البريوات ديالي اللي فاش طيبت درتهم في العسل باش يتعسلوا، وصيبت حتى واحد المحنشات باش نحطهم من الجناب، يعني باش نزين بهم من الجناب. المهم كنضيفو حتى دوك اللوز هكاك الوسط كيعطي منظر زوين. نتمنى تكون عجباتكم هاد البسطيله اليوم، صراحه كتجي رائعه وزاله بزاف، كتحمر لكم الوجه مع الضياف واي مناسبه، ما تحتاجوش تشريوها، يعني كتجي رائعه بزاف. نتمنى الفيديو يكون الاعجاب ديالكم، وشكرا على المشاهده، الى فيديو قادم.